et que le ministère de la Santé s'est engagé dans une stratégie de transparence et qu'on reste ensemble pour qu'il n'y ait pas des messages fausses et qu'on pourrait avoir d'autres informations qui risquent de ne pas refléter la réalité. Merci beaucoup d'être là et je vous remercie beaucoup aussi de faire passer les messages et d'informer et la population en temps réel aussi. ولهذا راح نتكلم لكم على الحالات اللي سجلت اليوم اللي وصلت عددها إلى 90 حالة مؤكدة، من بينهم للأسف 9 وفيات. الوفاة كانت عندنا 8 وفيات، والضحية الأخرى اللي تسجلت هي كان ما عندهاش بزاف، وعلى هذه كنا تمينا يعني أكدنا بلي كان هناك يعني حقيقة كانت الحالة هذه وكانت وفاة، وعلى هذه تأخرنا شوية باش نشوفوا حقيقة إذا كانت هذه الحالة أو خطأ. الحاجة الأخرى اللي حبيت نأكدها عليكم واللي حبينا باش كنوصلوا لكم، على خاطر لما نشوفوا باللي الناس يتكلموا على حالات يعني يقول لك عندهم حالات بزاف ولكن ما همش يصرحوا، احنا يعني نأكد لكم بلي هادو هما عدد الحالات هي 90 حالة مؤكدة، 90 يعني نأكد بلي 90 حالة عندنا إلى حد الآن. من البداية إلى حد الآن عندنا 47 حالة تم تسجيلها في ولاية البوليدة، عندنا حالتين في معسكر، 12 حالة في ولاية الجزائر، 6 حالات بتيزي وزو، حالة واحدة بسوق راس، 5 حالات بسكيكدا، حالة بأدرار، حالة ببويرة، برج بعرريج حالتين، بجاية حالة، عنابة 5 حالات، الواد حالتين، بومرداس حالة، ميديا حالة. وهذه الوفاة يعني اللي سجلت في ولاية المدية ولونكاتي تنكور باش كي نقدر يعني نتكلموا عليها بصفة كاملة. وعندنا حالة في سطيف، حالة في تيسمسيلت، وحالة في ولاية وهران. باش تكون في علم الجميع يعني أغلبية الحالات اللي كنا يعني سجلناهم هما كان عندهم يا une notion de voyage ولا ils étaient en contact avec des cas confirmés إلى حد الآن. يعني منين كانوا جايين الأغلبية هما من فرنسا، وهناك إسبانيا تاني كانوا حالات سجلت يعني اللي جاو من إسبانيا. لما نتكلموا على حالات الموت 6 حالات اللي كانوا سجلوا كانوا عندهم أمراض مزمنة. دونك أمراض مزمنة عندهم أمراض قلبية وأمراض صدرية. عندنا حالتين كانوا يعني سجلت كانوا ماتوا كي جابوهم داروا لهم لوتوبسي، صابوهم باللي حاملين للفيروس، يعني كي وصلوا للمستشفى جابوهم ميتين. يعني الحالات الأخرين كانوا لما يتلقاو، لهذا يعني احنا أكدنا على هذا البوان دو بريس باش كي الناس نظن حاجة تري امبورطونت، نتوما اللي همزة الوصل، نتوما اللي رايحين توصلوا هذا الميساج، هو أننا الناس كي يلحقوا إلى المستشفيات لما يلحقوا في حالة يعني نيتا افونسي سي ان بو ديفيسيل، كما على بالكم بلي الكورونا فيروس ليفوليسيون تاعها الي تري تري رابيد. يعني الإنسان ممكن لما يكون حامل يكون يعني عنده مرض مزمن يقدر يكون الحالة تاعو ممكن يعني تتطور رابيدمون، يعني دي كومبليكاسيون يفي دي كومبليكاسيون رابيدمون. الحالة الأخرى في مثل هذا اللي حالة هي في عمره 47 سنة، يعني لما نشوفوا احنا الأغلبية الناس نقولوا باللي عندهم هما مسنين وعندهم أمراض مزمنة، لما نشوفوا هذا تاع 47 سنة، وإحنا لما نشوفوا يعني كل يعني دول اللي راهم هاد لي بوبليكاسيون اللي راهم على سيتوياسيون وكل شيء، لا موين داج لي دو 47 حب يقول يقدر يكون قل، بصح الأغلبية مام ولا تكون أكثر، مي لا موين لي دو 47.
ولهذا علاش حبيت نوصل لكم هذا يعني وخاصة للمواطنين باش يكونوا يعرفوا إذا كان إنسان مريض عنده مرض وكان عنده أعراض، إحنا ما نعرفوش دوكا إذا كان هو كورونا فيروس ولا ماشي كورونا فيروس، ممكن يكون غريب ولا غريب كومبليكي تقدر أوسي تؤدي إلى الموت. لازم لما يكون عنده مرض يعني يتجه إلى المصالح في يعني تمتم ما يبطاش باش كيروح للمصلحة كم سا يوغا لا بريز ان شارج رابيدمون. لما نشوفوا قانيت باللي ناس ساعات تستهزا يعني لو عندها هكذا تقول لك كي غريب راح تجوز برك، نظن باللي هذه نحيوها مادام رانا في حالة يعني الانتشار تاع هذا الوباء. لما نشوفوا هكذا نظن إنسان اللي يكون خاصة الناس اللي عندهم مرض، وخاصة الإنسان اللي يشوف باللي بدا يدق عليه الحال، يروح للمدرسة، يروح لا ستركتور دو سونتي بور ان بريز ان شارج. يعني خاصة يعني نوجه النداء إذا كان الناس اللي عندهم الأمراض يعني المزمنة يستحسن باش ما يروحوش إلى يعني مستشفى قريب منهم اللي ما فيهش une réanimation pour une meilleure prise en charge pour éviter ces décès. ولهذا نأكد خاصة على الحاجة الوحيدة اللي تبقى لنا هي في يدينا واللي نقدروا على خاطر ما على بالنا باللي هذا المرض للأسف، ولما نشوفوا عدد الوفيات يعني في العالم قاعدة ترتفع، لما نشوفوا في عدد الحالات ترتفع في كل المناطق تاع العالم، يعني احنا لازم نكونوا متجندين لهذا يعني انتشار هذا المرض. والحاجة الوحيدة اللي تبقى في يدينا لا سول أغم هي الوقاية. ولهذا وزارة الصحة يعني تأكد على الوقاية، والوقاية يعني هي النظافة، خاصة غسل اليدين يعني تكرار بتكرار، وخاصة نتفادى التجمع. لهذا لي راسومبلومون احنا قلنا باللي ما لازمش الناس يروحوا إذا كان دوكا يعني في الآن كانوا يتكلموا معنا الناس راهي تتخوف، كانوا في مثل يسمعوا باللي واحد عنده 30 يعيطونا باللي كاين موت يعني جنازة، ويروحوا الناس الكامل هكذا. يعني الناس إذا كانوا يروحوا يقدروا بالوقفية يعدموا الأجر ويروحوا، يعني ما يبطاوش وما يقعدوش مع بعضهم يتحكاوا هكذا باش يعني نتفاداو هذا الانتشار هذا. إذا تكلمت يعني الحاجة هذه اللي لازمة جنازة لازم الناس يروحوا لها. إذا كانت يعني هناك أفراح يعني يستحسن بأننا نأجل الأفراح إلى يعني في une date ultérieure لما تكون هذا الوباء يكون إن شاء الله كان يعني قضينا عليه وما كانش هناك انتشار. شكرا.